بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي محمد الحسن محمد نور قنشرة. تم اعتقالي في مدينة بورسودان في السوق الكبير الساعة 10 صباحا يوم 26 شهر 6 2012 بعدد 3 كوادر من جهاز الأمن في أحد الأزقة في السوق الكبير. وتم اغتيالي لمكاتب جهاز الأمن، ومن ثم تم التعامل معنا بصورة مشينة، من الضرب والجلد، وكان عدد كبير ما عدد صغير. أنا في اليوم ده أتخيل كان في نفرة أو كان في تمشيط أو كان يتنبؤوا بخطر على مستوى الولاية. قاموا كان حاشدين كميات كبيرة وأنا في اللحظة دي ما أقدر أتذكر العدد لأنه كان عدد كبير، من يضرب بالصوت أو يضرب بالخرطوش أو يضرب بيده، من ثم الألفاظ البذيئة من عدد من كوادر جهاز الأمن. استمرينا من الساعة 10 صباحا إلى الساعة 4. التعذيب راحة يلا لشنو لتسجيل اعترافات، والاعترافات أصلا كان هم خدتنا مسبقا، دارينا نعترف على حاجات هم واضعيننا ونحن نعترف عليهم بالعنف بالإرهاب وكده، ومن ثم تحويلنا إلى زنزانات، ومن ثم إخراجنا الساعة 10 مساء كده أو 10 أو بعد العشاء. إخراجنا وإحضار الكتيبة عدد 14 نفر، أنا وأخي أخي عثمان محمد علي، الاثنين معي 7 نفر ومعه 7 نفر بأمر من النقيب هيثم خلف الله. ده كان مشرف على التعذيب. من ثم يلا برضو بنفس الوتيره بتاع انه يا اخي دايرين نسجل اعترافات مسبقا، حاجه نحن ما عملناها دايرين يلفقوها او دايرين نعترف عليها بالقوه. تعترف يا اما تتدقى، تعترف بس شغالين لغايه حوالي الساعه 1 ولا 2 بالليل. من ثم خلاص الوقت ده تحبطت الرجل، بقت وصلت لدرجه التخدير، وصلت لدرجه انه انا ما اقدر اقيف عليها، وحاله كانت مزريه شديد. وده كان من الكفه اللي تحت لغايه الراس، حتى الراس لما تقول ما تدقوا في الراس بيقول لك يا اخي انت ما تتكلم، انت تتدقى وتسكت بس. وكان الفاظ بذيئه من البذيئه دي بذيئه بكل اشكالها، معروف اصلا جهاز الامن حيتعامل معنا كيف ومن ثم ثاني في التحري كان في احد كوادر جهاز الامن برضه يريد مننا الاعتراف ببيان او بشيء كان مسبقا قبل سنه ولا سنتين، لم يجدوا له شخص حاولوا تلفيقه لنا. كان الرجل كانت وارمه، كان يركب في راسه ويمعط الشاعر، ومنها برضه بيشتم، ومنها التحري وكده، ومنها قضينا زي 54 يوم في مكاتب جهاز الامن. وتم اطلاق سراحي قبل عيد رمضان ب3 يوم او شنو او 4 يوم او 3 يوم تقريبا كده. من المؤسف تركيبة الجهاز تركيبة عنصرية أو تركيبة عشائرية. ونحن لما جينا خاشين مكاتب بتاع جهاز الأمن، التعامل معنا كان تعامل على أساس غبري، والضرب كان ضرب على أساس عنصري، ما ضرب كان ضرب لأنه يا أخي الناس دي فعلوا أو تركوا. وكان في إساءات قبلية ضيقة لقبائلنا أو تميس عشائرنا بطريقة مخزية كده، لأننا يا أخي ننتمي لمجموعات خارج الحدود الجغرافية للوطن السودان، أو عندنا امتداد طبيعي على مستوى دول الجوار. عشان كده تم التعامل معنا على الأساس ده ومن المؤسف شديد إنه جهاز الأمن تركيبة جهاز الأمن على مستوى السودان عموما بتكون من قبائل معينة، وجهاز الأمن على مستوى ولاية البحر الأحمر ما فيه أصلا ابن من أبناء شرق السودان، كله بيتكون من الاتجاهات الثانية. دي حاجة مؤسفة شديد، ما تلقى زول بيتعامل معاك من أبناء منطقتك أو أبناء أهلك أو أبناء الجغرافيا بتاع شرق السودان. دي معدومة نهائيا، وكلهم ينتموا لقبائل أو لمجموعاتهم ما تنتمي لشرق السودان أصلا ودي حاجة طبعا هي بتدل على إنه يا أخي التركيبة أصلا تركيبة جهاز الأمن على مستوى السودان وما جهاز قومي، وجهاز قبلي قاعد يحمي قضايا ضيقة كده والله المستعان. ونحن لما جينا مكاتب جهاز الأمن يتعامل معنا على أساس القبلي، والإساءات إساءات قبلية لي أنا شخصيا وللأفراد اللي كانوا أو للجماعة اللي كانوا معايا اللي اعتقلوهم معايا. والتعامل مع
المسألة دي إنه يا أخي الناس اللي بيقوموا بالمظاهرات أو بيقوموا بتنديد إسقاط النظام هم أصلا من العديد أو من المواطنين من الدرجة الثالثة أو من الدرجة الثانية، لأنه في تصانيف زي دي موجودة في بلدنا هنا يعني. ومن الإساءات يعني إساءات للقبائل بتاعنا يعني لقبيلتي أو لأسرتي أو كده، دي إساءات كانت يعني من كل أفراد الزمن، كان حاجة مترسخة في مفاهيمهم وفي حاجاتهم اللي كانوا يمارسوها ضدنا. وبرضه من المؤسف شديد تركيبة جهاز الأمن تركيبة عنصرية وتركيبة قبلية يعني.